days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take the hit and still finish in one, yeah. شيء كبير، تحكي على 60% من سوق البث التلفزي يمتلك أموالها الريال والبارسا في إسبانيا. ميسي حلو برشا، انطلاقة عن طريق انيستا يسدد عرضية، فرصة كبيرة والهدف الأول، الهدف الأول من تشافي. زرقاء اليمامة تحضر لتصعد الأنصار 1-0 في أقل من 10 دقائق. الهدف بدأ يسخن، قلت لك كان واضح، كان يتحضر، كان يسخن الجول ديل فوتبول كلوب برشلونة. الهدف الأول من تشافي هرنانديز 1-0 في 10 دقائق. انطلاقة ولا أحلى لمباراة ولا أروع، ما زالت روايع لمدريد، ولكن في 10 دقائق شبعنا كورة، دوخنا كورة البلاوغرانا. شوف الهدف الأول، شوف الانطلاق، شوف انيستا يعطي الباس، ما فيش اوفسايد، ما فيش ولا ادنى شك، ما فيش تسلل، وبلمسه فنيه بكوره من الساحر للعبه من السحره يتقدم الفريق الكتالوني 1-0. شوف الكوره، شوف الباس، شوف الانطلاق، شوف هدوء الاعصاب، شوف دقه المهاره، شوف الموهبه والهبه الالهيه، امكانيات عريضه للفن البرشلوني. 1-0 عن طريق تشافي هرنانديز. 1 البارسا، 0 مدريد. 1-2 يقف تمبوريزي، تشافي يحط كرة على اليسار حلوة برشا، الانطلاق عن طريق الفيا المرافيا، والهدف الثاني، الهدف الثاني من بيدرو، الهدف الثاني من بيدرو من القادم من فالنسيا. أحد الخفافيش يبصر في لقاء الكلاسيكو ويكون مثل المساندة والمساعدة في ثاني الأهداف. جول ديل برشلونة. الهدف الثاني لا تحكي لي على بيبي ولا تقول لي راموس. دفاع حصالة في أول المشوار. 2-0 في الدقيقة 18 عن طريق بيدرو في مرمى إيكار. الهدف الثاني والكاميرا تلعب على الأعصاب. بيب جوارديولا 2، مورينو 0، ميسي 2، رونالدو 0. لما تتشخص مباريات الكورة في أشخاص وبأسماء، نعم هكذا هو الكلاسيكو، هكذا الانطلاق، هكذا لحظة الإطلاق، هكذا لحظة زيارة الشباك. الانطلاقة قوية من الكتالان. 2 البارسا، 0 مدريد. شوف وقفة المدافعين، أخشى على الميرينكي من أهداف أخرى، ويمشي ميسي والفيا والمرافيا، والهدف الثالث في وقت الكلام، في حديث واستنتاج. لما قلت أخشى على الريال من أهداف أخرى، يأتي الثالث بنفس الطريق، يأتي الثالث من خارطة الطريق. سلاحها ميسي ومفتاحها فيا، وشعارها امتاع، ولغتها ابداع، وسحرها اقناع. 3-0 للاف سي بي، للبرشلونة. الفيا المرافيا يمر للمرة الثالثة في مرمى مدريد. إذن الهدف الثالث لغة أخرى، لغة ما يفهمها كان ميسي في ظهر المدافع مرة أخرى. مش ممكن، مش معقول، مش مقبول فريق بحجم الريال يواصل ويتواصل مع سذاجة التمركز لمدافعيه. شوف الباس، شوف طلب الكرة، شوف حطان الكرة، شوف الكرة والكرة والكرة، كرة غير الكرة، الكرة الحقيقية اللي تشاهدها. الكرة هذه دوختني، الكرة هذه قتلتني، الكرة هذه سحرتني، كرة متعتني. كاسياس يقول: ماذا سأفعل من أجل مدريد؟ ماذا سأفعل من أجل مجدك يا مدريد؟ ماذا سأفعل من أجل 228 مليون؟ راس ديارة، والكرة ترجع للفريق الكتالوني. يتقدم مرة أخرى ميسي، ميسي تعدى، ميسي باسي مرة أخرى بنفس الطريقة، وفرصة والهدف الرابع، الهدف الرابع لكوارتو من فيا. مش معقول يلعب بيبي ولا انها بتلعب كشوالي، مش ممكن مرة أخرى، مش ممكن يا مدريد. الهدف الرابع للسحرة، الهدف الرابع بقيادة ميسي،
اليوم الليو لن يسجل بل سيلعب دور المسجلين. كل التمريرات، كل الباسات، كل الجواهر، جواهر يعطي فيها ميسي، يقول له سجل يا فيا، ادخلها المرمى يا فيا، ادخل بالكرة للتاريخ يا مرافيا. 4-0 للبرشلونة. ما فيش كلام يا مارسيلو، لن تجدي الدعوات، لن تكفي الكلمات. الليلة كتالونية، الليلة برشلونية، الليلة للبيب غوارديولا. مرة أخرى لا سامحني 3 أهداف بهذه الطريقة. ميسي ما يضغط عليه حتى لاعب من الوسط، يحط كرة في طبق وطبق بجواهر بديامونت. شوف الميسي ماذا يفعل. لو كان الإبداع رجل لشكرته يا ميسي، لو كان الإبداع راجل لضيفته في بيتي يا ميسي. في تاريخ الليغا للبرسا مقابل 68 فوز للميرينجي مدريد. تمشي كرة أخيرة، بوجان عرضية خطيرة، والهدف الخامس من جيفران، الخماسية الخامسة في تاريخ البرسا بالكلاسيكو. 5-0 خماسية في الوقت البديل. 5-0 للبرسا، الخمسة اللي تمناها الجمهور، الخمسة اللي حكاو بها اللاعبين، الخمسة اللي تمناها الإعلاميين الكتالونيين. 5-0 لليلة لم تكن ليلة، لفرحة أكبر فرحة يا جيفران. 5-0 إشارة بيكيه المستفزة للمدريديين والمستحقة للكتالونيا. 5-0 للإف سي بي. ما كانتش مباراة، ما كانش كلام، ما يتقالش بعدها كلام. البرسا كان أقوى وأفضل. الريال مرة أخرى يثبت أنه ما غير دفاع على نفس الخط. هدف سليم لهدف صحيح لخماسية، والخامس من صناعة لاماسيا. 5 من جيفران بعد كورة من بوجان. 5-0 يا فيكتور. الريال نتيجة للنسيان، في ليلة للنسيان، في ليلة نام فيها الميرينجي ولم يدخل أجواء المعركة والبوم الذكريات.